بار دیگر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روی عن جابر بن عبد اللہ الانصاری عن فاطمة الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ قال سمعت فاطمة انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمة فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعوذ باللہ ابدا من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيت به وسرت أنظر إليه بإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكمال الصلوات. فما كانت إلا ساعة وهي بولد الحسن قد أقبل قال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرتين وسامرة فؤادي فقال لي يا أمني شم عندك رائحة طيبة كان رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذنني أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذ بولد الحسين قد أقبل قال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرتين وسامرة فؤادي فقال لي يا أمه يشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدار الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذنني أن أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كان رائحة أخي وابن أم رسول الله فقلت نعم هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء قلت السلام عليك يا أبا رسول الله أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي وبازتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اقتبلنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وما بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي دمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويعظنني ما يعظنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن عداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمر منيرا ولا شمس مدية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء
فقال الأمين جبرائيل رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن رسالتهم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها صلوات. فقال جبرائيل يا رب أتعذرني أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عبدتي وجلالي لما خلقت السماء مبنية ولا أرض مبنية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذنني أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى عليكم يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم رحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لا يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا تعلم حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسويدنا وكذلك شیعتنا فاز و سوید فی الدنیا والآخرت رب الکعبہ. بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی صلوات. ماشاءاللہ جزاک اللہ. پالنے والے پروردگار اس حدیث قصہ کے صدقے میں پنجتن پاک کے صدقے میں جو مومنین بیمار ہیں انہیں شفا جلدی عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، بانیان کی توفیقات میں اضافہ فرما، ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، حاضرین کے جتنے مرحومین ہیں ان کی مغفرت فرما. اور دعائے صحت کے لیے بہت سے لوگوں نے ہمارے ذمہ لگایا ہے. ندیم بھائی کے والدین بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ پنجتن پاک کے صدقے میں انہیں شفا جلدی عطا فرمائے. جناب آصف صاحب کے جو بھی بیمار ہیں ان کو شفا جلدی عطا فرما. میرے پاس میں تو بڑا غفور رحیم ہے، رحیم ہے، رحم کر. جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد برینہ عطا فرما. میرے پالنے والے پروردگار سب سے بڑی دعا امام زمانہ کا جلد ضرور ہو اور ہم ان کی فوج میں ضرور ہو. آواز بلند صلوات. فرصہ دینے چلیں مصطفیٰ کو، ان کی دختر کی رخصت کا دن ہے. غم سے بوجھل ہے دل مرتضیٰ کا، فاطمہ کی شہادت کا دن ہے. میں گزارش کروں گا ملک حیدر عباس علوی سے.